الخير. اليوم الخامس من الرحله. دابا راه جمعنا ال paquetage ديالنا انا والاستاذ طه، غادي نتحركوا. كنا تنقولوا زعما نفيقوا بكري مع ديك 6 الصباح ونديرو ونفيقوا ونجمعوا، تا والو، النعاس KO. يلا فقنا حتى لديك 8 قل قسمين بحال هكاك، جمعنا ال matériel. دابا راه تسعود وثلث عاد غنتحركوا ان شاء الله يا ربي، اللهم يسر. بطاها تحياتي. احنا دابا خارجين من ال camping، بس طه طرا له واحد ال plan عجيب. اجي با طه عاود لينا ال plan اللي طرا لك. اجي. لا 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 لا، نقول لك واش طرا لطه البارح. البارح ناض مشى للطواليط مع شي 12 الليل. السيد مشى للطواليط مع ليه ما بيه، رجع ويقول لي يوسف راه شي وحدين حاطين la tente قدام الطواليط ما مشعلينش الضو كياكلوا. قلت لي واقيلا حنا جيراننا. قال لي لا راه كاين واحد السيد ما عمرني شفتو، واحد خونا قرع وشي واحد اخر قال لك وتي حاطين la tente وكياكلوا وما مشعلينش الضو. قلت لي صافي حتى الصباح ونشوفوهم. جيت الصباح كنطلع انا مشيت عند الطواليط ما لقيت حتى واحد. مشيت سولت الدري اللي مكلف ويقول لي اخويا راه حتى واحد ما حط الخيمة البارح تمايا. اذا السي طه قلنا لي واقيلا كتخايل، وانا قلت لي واقيلا شفتي جنونه ودها طه. والله اعلم. عاوتاني داز عليهم بجوج مرات ياك، قبل ما يطيح الليل ما كانوش. صافي شتي صحاب الحالة وليدي. تلاقينا مع واحد الفرنسيين، واحد ال couple فرنسي جايين بولدهم وجايين بالبيكالات، تصوروا جايبين معاهم ولدهم في البسكليطات. تبارك الله ما شاء الله. راه دوزو تقريبا شي شهر ونص هنا في المغرب تبارك الله، عندهم الوليد صغيور وجاو به من فرنسا وجاو به هنا للمغرب، وغير بالبسكليطات هزينو غير في البيكالا. عجيب والله الا عجيب. من فرنسا بداو من طنجة هما شدوا ال bateau من طنجة من فرنسا للمغرب، وبداو من طنجة وبقاو غاديين كيتسركلوا، ضربوا رحلة زوينة تبارك الله. هاد الصباح عندنا الطريق ديال ال gravel. المهم رانا وطا صابحين تنبيضروا في واحد العقبة، ولكن قالوا لنا عندنا غير هاد العقبة هادي اللي قاصحة، قال لكم ما تبقى غندوزوها غير هابطة في نخرجوا واحد ال village اخر ونكملوا الطريق في واحد الهبطه، donc مزيانه لينا، احسن لينا ما نرجعوا la route nationale. ها سير الله brother. شو تبارك الله الواد، يا سلام، ديكور ديال الواد عجيب. كاين auberge اخر هنايا، ها هو تا هو تبارك الله عنده la vue على البحر. ليا la vue معلم صراحة مزيان منين درنا هاد ال piste طا ياك. Nice nice بصح. نرجعو ما نشوفو والو، اللهم نرجعو من طريق مختلفة ياك. هادي في خبارك راه قل راه 47 كيلومتر. تبارك الله شحال ديال الحمير هنايا. طه واش هاد الحمير sauvage واقيلا هنايا؟ ضرب لك على الدحيش. كوتو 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 كوتو. احنا دابا وصلنا لواحد الطلعة قاصحة شوية ياك با طه. شوية على الله. الديكور دابا ديال البحر ولا تيبان من هنا direct. يمكن حنا قربنا نوصلوا للمرتفع، الاعلى مرتفع في هذه المنطقة هذه. قالنا الدورة لهيه، غندوروا لديك الدورة راه هي لهيه ان شاء الله، راه هي. نوقفوا نرتاحوا شي شوية عاد نكملوا الطريق ان شاء الله يا ربي. شو طه كي غادي معلق في العقبة تبارك الله ما شاء الله. ديكور هنايا اشكال هاد البلايص هادي. شو دابا هاد الرادار هذا كنا كنشوفوه من ال village ديال تفدنا اللي راه هو لتحت، تنقولوا لا حنا محال ندوزو من هنا. ساعة ما تمشي غير فيما مشاك الله. شو منين جينا؟ شا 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 شا. شو العقبة ضربنا كي دايرة باش نوصلوا هنا. لا لا ال piste، ولكن زعما ماشي piste عيان، والله الا piste ناضيه، اللهم بارك، كبيرة تسعة، تبارك الله ما شاء الله. سير وغادي نمشيو من الفوق والبحر علينا، ها بقاو غادي حنا من الفوق وكنطلعوا على البحر. شا شا شا، يا سلام. هاد الديكور هذا ديال الجبل والبحر كنشوفوها في الشمال، سبحان الله العظيم. شو دابا تقول راه كطلع على شي بحر في الشمال، على البحر الابيض المتوسط، حنا راه كنطلعوا على المحيط الاطلسي، سبحان الله العظيم. ما فطرناش وجانا الجوع صراحة، تهلكنا بالجوع. عيا العيا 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 ديال بصح. دابا غاديين مع الحافة والبحر تبارك الله. شوف هنا مصايد واعرين تبارك الله هنايا، والله الا مصايد واعرين هنايا. عرفتي بطا هاد المصايد الصخريه هنا هما احسن المصايد. شوف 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 شوف، هادو هما المصايد المجهدين اللي تيقلب على المصايد الواعرين وماشي شي بعاد قراب للصويره. ها هما هنايا. شوف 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 على ديكور تبارك الله. هادو دابا مصايد واعرين، هادو مصايد واعرين هادو ان شاء الله. الشرغو لا ال spinning لا ال surf casting بجوج. شوف على ديكور تبارك الله. الصخر فهمتي، كاين الحيط ديال الصخر، عاد كاين سميتو، عاد كاين البحر. ها كاين هنا العقبة. السلام عليكم. وعليكم السلام، لاباس بخير، الله يحفظك، الله يبارك فيك. ها واخا الشمس حارة ولكن الطريق ما بين تافدنا وإمسوان منظرة اللهم بارك. حسن كاع ما تمشي من ال nationale اللي فيها الكودرون، هاد ال piste راه غتشوف فيها سبحان الله العظيم الاواخر ديال الطبيعة. الله اصلا دابا الا مشينا مع ال nationale راه شي 60 كيلومتر، هاد ال piste هادي كتختصر علينا 45 كاع، غير 43 كيلومتر حتى الامسوان. nice. دابا بقات لنا شي تكون شي 8 شي 35 ولا 36 كيلومتر، 36 واقيلا. ها هي واحد الهبطه، كاين هنا دوار اي تملال، هنا على اليسار دوار اي تملال. هاد البلاصة كنشوف فيها الحمير مطلوقين بزاف، كنقول لك ما sauvage ولا ديال مواليهم هما اللي طالقينهم، واحد الكثرة كبيرة. الله ترى هذيك المرة منين هبطت انا ب 70 كيلومتر في الساعة، 30 كيلومتر في الساعة كتحس براسك بحال كاع ما تبارك الله السي طه وخلاص. شوف شوف ما شاء الله. دابا عاد كتفهم علاش الاغلبية ديال الاجانب كيموتوا على الطريق الصويره ودوك النواحي ديالها، كيجيو بلي كات كات من برا. شوف معلم شنو كاين هنايا، شوف شوف لي الطبيعة كي دايرة هيك بطا، داكشي اخويا الخيال العلمي. راه كلها فيها مصايد واعرين فهمتي، كلها فيها مصايد واعرين. شوف هانت من هنا يبان لك زعما اللي حريفي غيبان ليه من هنايا راه المصيد ناضي، هي من الطلق. هنا فين كاينه البلاكه ديال المشروع ديال طريق تفضنا اقليم الصويره، مسلك الطرقي رقم 2201. هنا على اليسار كاين دوار سميتو اكنيون، اكنيون هنايا على اليسار. كاينه واحد الهبيطه من هنايا الشاطئ، عنده واحد السمية الشاطئ هذا، انا نقرب السمية ديالو. المهم ما كايناش السمية ديال الشاطئ هنا، ولكن غالبا غيكون شاطئ تيمزكيدة، حيت حنا هذه الجماعة اللي داخلين لها حنا دابا ان شاء الله. اللهم يسر. السلام عليكم. هنا شاطئ صخري صراحة، داير بحال شي خليج، وهنايا كاين ال parking ديالو، ها هو هنايا كاين ال parking ديالو. يا سلام، لا ناضي. المهم هنا جماعة تيمزكيدة اوفتاس. دابا في ال centre ديال جماعة تيمزكيدة اوفتاس، لقينا واحد السيد عنده قهوة، ناخدو شي اومليط مع الخبز واتاي ان شاء الله. نكملوا الطريق، عيينا صراحة، ما واكلينش حتى داكشي اللي كلينا صراحة، ماشي شي حاجة. هاي الجماعة هنايا، كاينة الجماعة هنا ولا كاينة المدرسة. دابا اتاي بيضات، البروتين ولا بد من اجل معالجة عضلات، ياك ال muscle يتعالج. بصحة والراحة. بطاطا الدغمة قداش دايرة كيسيق. هو قداش الدغمة قداش. طبيعة ما شاء الله. شو حنايا دابا كنا في شي 50 متر ديال l'altitude فاش كنا حدا البحر في ال camping. دابا طلعنا 315 متر، ضربنا 15 كيلومتر في ساعتين. واه نتمنوا من الله نلقاو شوية ديال الهبوط، sinon راه نتمحنوا صراحة. ها هي هبطه بعد الحمد لله. ما كاين العيا وتماره، ولكن طبيعة شنقول ما بدون تعليق، تبارك الله ما شاء الله بدون تعليق. اش هو هاد الشيء هذا؟ اش هو هاد الشيء؟ اش هاد الشيء مخبي هنايا؟ اش هاد الشيء مخبي هنايا؟ يا الهي، يا سلام. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. سلام. الغابة اللي كتشوفوا دابا هنايا لا على اليمين لا على اليسار، هاد الشجر اللي كاين هنا كله ديال الاركان كامل تبارك الله ما شاء الله. غير هو هنا بحال بدا يموت شي شوية، العروشه بداو يموتوا، يمكن كاينين اللي بداو يحياو مع يمكن التساقطات الاخرى. المهم من هاد الطريق هادي بقات لنا شي 12 كيلومتر لامسوان. ها هي البلاكه هنايا، باقي عندنا الطريق، عندنا فيها الطلوع والهبوط. دابا حنا طلعنا 316 ديال l'altitude، غنعاودو عاوتاني ننزلو ونعاودو نطلعو حتى نوصلو لامسوان، ما تبقى من الكيلومترات على مولانا. كاين village سميتو تيكيكرت على من هنايا، وهنا نيشان تيليليت، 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 تيكيكرت تيليليت. عجيب، احيدوهم من الطريقة، احيدوهم من الطريق. كاينش في العالم كاين شي خيم في هذا الاتجاه هذا، يمكن هاد الناس هادو رحال، هاد الناس هادو اللي كاينين هنايا في هذا الاتجاه على اليسار ديالي كاينين الخيم ديالهم راهم لهيه وعندهم المعيزات وداكشي. يمكن هاد البلاصة واقيلا ديال الرحال، زعما ماشي تيكونوا فيها الرحال، زعما كيديو البهيمات ديالهم يرعاوهم هنايا. حيت كاينين وحدين هنا وحدين هنايا في هاد الاتجاه هذا حتى هو كاينين ناس وحدين اخرين. ما كتجيش غير امسوان بوحدها، ولكن راه تدي حتى لاكادير، طريق ساحليه 93 كيلومتر اللي بقات لاكادير من هنايا. اللي دايزين منا حنايا اللي هي تقريبا غابه ديال الاركان نسبيا فارغة، قليل فين كتلاقى مع شي حد دايز، فهمتي، مرة زعما ما عليهاش الضغط بزاف، وكتبان ليا راه مخيرة صراحة. هاد الطريق هادي فيها عكسيري ولا تفراني ولد حنيني، ماشي كسيري وفراني، شي ديرو فراني دير وما تفراني جا ولد حنيني. جينا من الاتجاه هذا وخرجنا للطريق الرئيسية اللي جاية، بقاتنا 7 كيلومتر لمسوان. اللهم يسر. الجمال قداش تبارك الله ما شاء الله. السلام عليكم. بخير. اللي كنا كنتسناوهم شحال هادي. يا اهلا ومرحبا. الله واخيرا. لا طويل مع هبط طلع هبط طلع، دابا غنلقاو هبطه ديال بصح. شاشة على هبطه، يا سلام خويا. تنمشيو لمسوان، بقات 7 كيلومتر لمسوان. لا يلا خويا نهبطو. الله هبطو دار فينا البرد، راه يا سلام. هنا دابا خصنا نشدو اليمين والدطاع، سير على الله. 40 مازال الهبطه ما حلات، يلا غادا تحل الهبطه دابا. الله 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 الله. السلام عليكم. براسك في الفيراجات ديال بليونش، ماشي غادي ليه مسوال، ما الا بحال الفيراجات ديال بليونش. ضروري تشد الفران هنا. اجواء رائعة تبارك الله ما شاء الله. نحن على مقربة من قرية إمسوان. الله. طلع قالت لي ما نفرحوش بزاف من ورا هاد الهبيطه هادي. طلع يا الله. الله الشاطئ كي كيبان من هنايا ما شاء الله، la vue يا سلام. هنا كتجمع ديكور، تجمعت فيه الطبيعة ما بين الجبل والشاطئ، يا سلام. يعني هنا جانب الشاطئ الحافة، نشوفوا هاد العقبة تالين غاده، حيت شفنا البلاكه فيها عقبه، واش غيحدها هنايا وغتمشي ولا مازال؟ على مولانا. ضربنا دابا 28 كيلومتر تبارك الله ما شاء الله. نمشيو نشربو قهوة، pause ديال القهوة في الطليله، مستر طارة مجبد علينا هنايا. بضع كيلومترات ان شاء الله على مسوار. هو العصير ديالك البطل. شكرا اخويا الله يحفظك. صحتكم. الله يعطيك الصحة. جينا من مراكش، départ من مراكش. قشقاش هذا لعب قشقاش مع هذا، هذا من كيتم جاي، هذا تيهرب يتخبى حدانا. اش داكشي نتايا؟ يلا عوج الرويضه، مالك معاه؟ اش بغيتي؟ انا يوسف حاليا فاش كنبغي نصورك كنعطيك التصوير. ها هو دابا هذا غيمشي يتحرك، هذا غيهبط لهنايا، ايوا ها هو يرجع كيتخبى. شو داكشي؟ ماك حكار تايا، ماك زعما كبير. دابا يكبر، دابا يكبر ويوريك شو كيف مخبي عليه. شو لا شو فين مخبي. ها شتي لي، شوف واش مشى. صافي راه مشى. شوفي راه مشى راه مشى راه مشى راه مشى راه مشى. كنديرو pause café. ها هو جالس معنا واحد الضيف، حنا ضياف عنده فهمتي، هو اللي مضايفنا هو انا شفتوه. تكالماي ياه، تتكالماي تتكالماي. هاتك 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 المواجهة. ها؟ الله يلعن اللي ما يحشم. لا لا، إيه إيه ري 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 غنديبزو انا وياك. بعد ما درنا pause قهوة حنا ان شاء الله غادي نتيسرو. السلام عليكم. حنا دابا بقى لنا شي شوية، شي 5 كيلومتر لإمسوا ان شاء الله. في المناظر والبحر تخليني ملهنيني. هادشي هاد المناطق الصخريه بحال هكا تيكون فيهم الصيد مزيان اصاحبي. بعدا الشرغو، هادي بلاصة الشرغو. باب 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 باب، يا سلام، الله يبارك. Will you marry me please؟ 3 كيلومتر لإمسوان، اللهم يسر. واحد الهبطة عجيبة وغريبة. كنطرح هنا دي شي واد، داكشي علاش دايرين ديك العلامة. إمسوان 2 كيلومتر. ايه حنا جايين. هبطة معلم، هبط 43 كيلومتر في الساعة، كي والو كيسمن. الله مازال غير الهبطة هنايا. حنا دابا داخلين لمدينة إمسوان. هنايا الشاطئ ديال إمسوان. ايوا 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 ايوا. ياك لا تبارك الله الشاطئ، هاد البلايصه هادي كتبان tranquille calme. الدراري كيديروا ال surf تبارك الله. إمسوان صغيرة بزاف، ولكن غير الناس اللي باغيين يديروا ال surf صراحة. هنا السلام عليكم. زنزل البطل. الله خلينا نطلعوا هاد البشكليطات هنا الفوق. ارانا نضربوا دابا واحد الغديوه ان شاء الله يا ربي، fast food ياك خطه. ما كان مرة ناكلوا ماكله الزنقة ان شاء الله. ديك الساعة ان شاء الله نمشيو لل camping نشوفوا كي داير ال plan ونتيسروا ياك. توقف بطاقة قول لي كي جات راه سخونة عندك. ناضي سير الله. إمسوان دايرة بحال شي مدينة اجنبية، فالاجانب اكثر من المغاربة سبحان الله العظيم. ال camping هو هذا هنايا سميتو دريم سيا، الدخلة ديالو ها هي هنا. نجيبو هاد الدورة من هنايا ان شاء الله. يمكن هذه هي الدخلة ديال ال camping. هنا شفت الناس 100 درهم، 50 درهم personne، جوج الناس ولا tente 100 درهم. donc هذا هو ال camping، ندخلو نشوفو. هذه هي البليصه فين غادي نباتو ان شاء الله. نديرو la tente ديالنا هنا، استاذ طه جبدنا la tente. المهم اليوم راه ضربنا 35 كيلومتر، كان عندنا شوية طلوع والهبوط، شوية طلوع والهبوط. الحرارة بزاف صراحة، الله يجعل البركة بالنسبة لليوم. حتى الغدا ان شاء الله عاوتاني ونفونسيو عاوتاني ان شاء الله يا ربي. يصوب la tente راسو هنا هنا، ها انت قرب هنا، قرب هنا، صافي بارك عليك تما. لوتاد يلا، لوتاد يلا، واحد بواحد. tente يصوبها لراسو، يمونطيها لراسو تبارك الله ما شاء الله. سير على الله يلا. لا مازال ما هذاك، مازال كروازيهم بجوج وبدا تركب. كروازي هذا مع هذا، شدو من الوسط يلا، بدا تركب، بدا تركب من حداك، من تما حدا رجلك هاكاك. يلا سير الاخر دابا، لا سير الاخر دابا، الاخر وحده هكا وحده هكا وحده. نعم يرضي عليك، ها هو بوحدو تبارك الله. سير، لا مقلوب هذاك، عاودو سير عاوتاني، يلا الاخر سير الاخر. الاخر دابا يلا سير. بعد ما البطل صوب لينا la tente، ها هي حنا فين تانستالينا. بيكالا تا هما هنايا. كنا طرنا واحد المشكل بشكليطه، ولكن رجل الحمد لله والشكر لله. دابا نهبطوا للبحر نستكشفوا المكان. بيس تبارك الله. الشاطئ ديال امسوان راه كاين دابا، كاين امسوان واحد هي هادي، وكاين امسوان جوج، كاينه لهي ديك البلاصة اللي من لهي. حنا نحاولوا نمشيو هنايا جهة الصخر، شوفوا منين ندوزو هنايا شي بلايصه، نهبطوا جهة الصخر، نجربوا نشحطوا هنايا شوية في هذا الشاطئ هذا ديال امسوان، ونشوفوا على الله على مولانا. غادي نبدل ال coin، نمشيو نشوف coin اخر. او خويا يوسف غادي يتسوق، غادي نمشيو نبدلو ال coin، ما بلاصة ما والو، ما فيها والو، نمشيو نشوفو شي بلاصة زوينة. يلا peace. حنا تانستالينا في هاد البلاصة، راه يوسف مشى يصيد. شفتو شي حاجة ولا شي لعيبة شالو كاميرا رجعوا لكم. جربنا شحات بالراجل والبيلدو، ساعة مشات لينا توغلات لينا سميتو الصنارة. دابا نجرب عاوتاني هاد الجيك هادي على مولانا. هاد البلاصة الصحراوية كانت هي زوينة، نتمناو من الله تضرب عنا شي حاجة. شحطنا ما جابش الله، السي طه كيجمع لنا في بوزرو. ها واحد البياسه لقاها كبيرة اللهم بارك. يلاه سير اخويا جبدنا، ها راه ما عندك، يلا عندك كتعضك شي لعيبة، شي بوجنيبه تما يقرب عليك. يشدك شي صباع ولا غنسير حتى الفوق. هاني راسك اخويا راه يضربك البرد، انت لابس collant و tricot والجاكيطه والبلباله. كيبان لي باش نعوم. حيد حوايجك، حيد حوايجك. هاي الشيء كاين ما تبانش لك الماء كيلعب. سير الله يلا. وانا شنو جبد؟ وريهم، وريهم. بوزروق، بوزروق، شو بوزروق اللي هاني هاني. انو داوانو. مسكين كان جالس مع لي ما بيت تخوالي الماء. يوسف، يوسف كي جاتك، كي جاتك الرشه؟ كي جاتك؟ ناضي ولا ما ناضياش؟ تبردتي؟ واعرة. دار لي الما ديال ديك اللعبة ديال النوم كاع هذا الاسلام كاين والو هنا ما كاينش. درنا البلاصة عاوتاني. تبارك الله البحر كيدير هنا مجهاد يا معلم. شوف البحر كيفاش داير. شوف صراحة يلا شوية. واخا اليوم راه بارد شوية بمقارنه مع البارد ياك. غاديين والرئيس يوسف نقولنا ما كاين والو. كاين والو ولا شنو كاين؟ ها كاين شي حاجة ولا والو؟ كاين والو عشير. لي والو. جزاك الله. مرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. غنديرو عشيوه ان شاء الله يا ربي. دابا جبهتي تنفخات، واحد الناموسه قرصاتني نفخات ليا الجبهة. المهم نديرو شوية les pâtes نخلطوهم مع ال maïs والطون. هذه هي الاكلة ديال هاد العشية هادي. نتمنوا من الله تعطينا الطاقة الغد ليه ان شاء الله يا ربي باش نتحركوا. اللهم يسر. انا دابا راه مانستالين في ال camping. ايوا على مولانا. غنوجدوا الكوميله ونقادو الكيكه ان شاء الله. والبراد راه عامر فيها تاي خصو يتشحر على مولانا. تحياتي اخويا طه. ها هي الكيكه خدامه، نخليوها تشحر، نبقاو نعسلو فيها كل مرة نلوحو ليها شوية ديال السكر وتشحر تشحر تتقصح مزيان وتعسل مع داك السكر ان شاء الله. هذا نشربوها ان شاء الله يا ربي. ها هي الكويميله طابت، درنا فيها الفرماج والطون وال maïs، شوية زبيته بلديه حتى هو تشحر مزيان. نجاريو شي شوية. بسم الله. داك الرجل قطعها. هاكا قاصح ودابا. وعلى هذه الأجواء الجميلة ينتهي يومنا الحمد لله، وغدا إن شاء الله تبدا رحلة جديدة. تحياتي.